عتب ويا الحسين، كل هذا اخويا ايش كثر شايل حنان، هذا اخويا وياها حسين بالامان، هذا اخويا والدهار من بعد خان، يا ابو فاضل يا ابو. هنا زينب وين راحت؟ جلست عند جسد العباس، عند جسد ابو الفاضل. شو تقول له؟ يا ابو فاضل مو وقت هالنوم، يا ابو فاضل رويحتي معلومه، خويا يا ابو فاضل عذلتني الحومه. زينب تركض للمسرح، شو تقول له؟ خويا خويا والمصيبه طفى عينك هالسهل، والمصيبه وطاح عالشاط العبد، خويا والمصيبه الراس يا وسفن هشام، قل له عاتبتكم انا زينب اي اخوتي، عاتبتكم عاتبتكم وياكم اتمنى موت، وعاتبتكم يا عاتبتكم وضاع ويا الريح صوت.